أهلا بكم في شرحنا اليوم اللي رح ناخذ فيه تفاصيل وأنظمة قد تبدو معقدة شوي في سوق العمل ونبسطها عشان نفهم الصورة الكبيرة. مؤخرا لاحظنا كلنا تحولات وتحديثات حاسمة جدا، وتحديدا في ملف رخص العمل والإقامات. صراحة فهم هذه التفاصيل اليوم ما عاد مجرد زيادة معلومات، بل هو ضرورة حقيقية لأي شخص يبحث عن الاستقرار الوظيفي والقانوني. فرح نفكك هذه التحديثات قطعة قطعة ونعرف إيش اللي جالس يصير بالضبط خلف الكواليس. طيب خلونا ندخل في صلب الموضوع. مؤخرا منصة قوة بدأت ترسل إشعارات وإنذارات حازمة بخصوص انتهاء رخص العمل، وهذا مباشرة يطرح سؤال جوهري جدا يتردد بقوة في الأوساط المهنية: إيش الخطوة الجاية؟ وما هو التوقع الجديد بعد هذه الرسائل؟ لأنه ببساطة بمجرد ما تبدأ عجلة الإشعارات بالدوران، هذا مؤشر واضح إننا أمام سلسلة من الإجراءات القادمة اللي تهدف لضبط إيقاع السوق بشكل كامل. وعشان تكون الصورة واضحة للجميع، رح نمشي اليوم على 5 نقاط سريعة. بنبدأ برسائل الإنذار من قوة والجوازات، بعدها بنقارن بين رخصة العمل والإقامة، ثم بندخل في صلب المعضلة وهي رسوم المرافقين والتستر، ورابعاً بنستعرض التبعات الصارمة، ونختم بالحلول المتاحة. المحور الأول معنا اليوم رسالة الإنذار والموجة الجديدة من التنبيهات التنظيمية. زي ما ذكرنا، البداية كانت من منصة قوة وتنبيهاتها لمن انتهت رخص عملهم، وبناء على المعطيات اللي عندنا التوقع المنطقي والقوي جدا هو إن المديرية العامة للجوازات رح تتخذ خطوة مماثلة قريبا وتبدأ ترسل تنبيهات للي انتهت إقاماتهم. الموضوع أبدا مو عشوائي، هذه الخطوات هي مجرد أجزاء من منظومة متكاملة تسعى لهدف وطني واضح وشامل، وهو وطنا بلا مخالف. الهدف ببساطة هو الوصول لبيئة عمل صحية وخالية تماما من أي تجاوزات. وهذا ينقلنا للمحور الثاني، فهم الفارق القانوني الجوهري بين رخصة العمل والإقامة. وهذا يوضح ببراعة الانقسام في النظام واللي لازم نستوعبه زين. على جهة اليمين عندنا رخص العمل، هذه مرتبطة ارتباط وثيق جدا بالأنشطة التجارية، بالشركات وبأصحاب العمل، وهي مسؤولية المنشأة وتكاليفها عليها. لكن على الجهة اليسرى الإقامة أو هوية مقيم، هذه قصة تانية، نظامها أشمل بكتير، لأنها تغطي كافة أنواع العمالة المتواجدة على الأرض، حتى العمالة المنزلية اللي أصلاً ما تندرج تحت رخص العمل التجارية. فاستهداف الإقامات بالتنبيهات يعني أن شبكة الرقابة صارت أوسع وتشمل الجميع بلا استثناء. وهنا تطلع لنا ظاهرة غريبة ومثيرة للانتباه تم رصدها بالسوق. تخيلوا في فئة تحرص بشدة على أنها تجدد رخصة العمل، بس في نفس الوقت تتجاهل تجديد الإقامة تماماً. قد يبدو التصرف غريب وغير منطقي، صح؟ ليش الواحد يجدد ورقة ويترك الثانية تنتهي مع أن الثنتين مطلوبات للوضع القانوني السليم؟ وهذا يودينا للمحور الثالث، واللي هو زبدة الشرح اليوم: المعضلة الحقيقية والجذر المالي للمشكلة. الشيء المثير للاهتمام هنا والسبب الحقيقي وراء ظاهرة تجديد رخصة العمل وتجاهل الإقامة يكمن في نقطة واحدة أساسية: التهرب من رسوم المرافقين. اللي يصير هو إن البعض يفضل يدفع الرسوم الأقل لرخصة العمل بس عشان يبين وضعه شبه نظامي على الورق قدام أي تفتيش تجاري للمنشأة، لكن في المقابل يتهرب من تجديد الإقامة عشان يتفادى المبالغ الكبيرة والمجمعة الخاصة بعائلته ومرافقيه. هذا التهرب يعكس ضائقة مالية حقيقية، لكنه يخلق فجوة قانونية خطيرة جدا. وهذا يجرنا لمشكلة أعمق، وهي التستر التجاري. الرسائل التحذيرية الأخيرة صارت تكشف بوضوح المنشآت المتسترة. في هذه الحالة العامل ينترك لحاله يتحمل التكاليف التشغيلية للمنشأة، ومنها رسوم تجديد رخصته وإقامته، مع أن النظام يلزم المنشأة بهالشيء. النتيجة، أول ما تخلص الموارد المالية للفرد وما يقدر يغطيها التكاليف الضخمة، يوقف التجديد ويصير الفرد مخالف بسبب ممارسة تجارية غير قانونية من الأساس، ورطة حقيقية. المحور الرابع: التبعات والمخاطر القانونية الشديدة جدا لعدم الامتثال للأنظمة. النقطة الحاسمة هنا هي أن العواقب سريعة وما ترحم. أولاً، العيش بإقامة منتهية يعني العيش تحت خطر الترحيل المفاجئ في أي لحظة. ثانياً، وهو تأثير الدومينو اللي يكسر الظهر. بمجرد ما تنتهي إقامة رب الأسرة، النظام يسقط جميع التابعين له بشكل آلي. بضغطة زر العائلة كلها تفقد غطائها القانوني. وثالثاً، الانعدام التام للاستقرار. مستحيل أي شخص يقدر يعيش أو يشتغل أو يخطط لمستقبل عياله وهو تحت هذا الضغط اليومي. فهي فعلا مخاطرة كبرى بكل ما تعنيه الكلمة. الموضوع مش مجرد غرامة تأخير بسيطة وتعدي،
هذه المغامرة بالاستقرار الوظيفي، بأمانة العيلة، وبالمستقبل كله. إن الواحد يكون مسجل كمخالف يعني إغلاق كل الأبواب النظامية في وجهه، والعيش في قلق مستمر ما له نهاية. خلونا ننتقل ونشوف كيف هذا يبني للمحور الخامس والأخير معنا، الحلول المتاحة وكيفية التوجيه نحو الاستقرار القانوني. المصادر أعطتنا خارطة طريق واضحة جدا للخروج من هاي الدوامة. الخطوة الأولى: ضرورة البحث عن فرص عمل حقيقية وشرعية، والابتعاد تماما عن الكفالات الوهمية اللي تودي لمشاكل التستر اللي تكلمنا عنها. الخطوة الثانية: التنظيم المالي. لازم الواحد يرتب شؤونه المالية والقانونية بوضوح عشان يقدر يلتزم بالأنظمة بدون مفاجآت تقسم الظهر. والخطوة الثالثة: الحذر ثم الحذر من وعود المنشآت الوهمية اللي تقول بنرتب أمورك بعدين وبنتحمل الرسوم، لأنه في النهاية المسؤولية القانونية والمخالفة بتنزل باسم الفرد المسجل بالنظام، مو باسمهم. وفي عبارة شعبية رائعة وعميقة جدا لخصت كل هذه الحلول: إن الواحد يمشي طوله. هذا التعبير الدارج يعني إن الشخص يمشي رافع راسه واثق ومستقر، لأنه وضعه القانوني سليم 100%. الالتزام بالأنظمة هو اللي يعطي الإنسان كرامته وراحة باله، ويشيل عنه ثقل الخوف والتلفت وراء ظهره. النظام في النهاية ينحط عشان يحمي الجميع، والالتزام فيه هو أقوى درع. ونختم شرحنا اليوم بهذا التساؤل المفتوح: كيف راح يشكل الالتزام التام بهذه الأنظمة استقرار سوق العمل في المستقبل؟ تخيلوا معي بيئة عمل تتلاشى فيها المخالفات، تنتهي فيها مآسي التستر التجاري، وتصير الشفافية هي المعيار الوحيد. ألن يخلق هذا سوق عمل أكثر أماناً وعدلاً للجميع؟ سؤال يستحق التفكير فعلاً. شكراً لمتابعتكم هذا الشرح، ونتمنى أنه يكون وضح الصورة وكشف الجوانب الخفية لهذه التحديثات المهمة.